مساء الخير حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، وان شاء الله la vidéo نتاع اليوم تلقاكم لاباس. قولوا لي واش راكم، واش احوالكم، واش راكم دايرين فيها، ان شاء الله تكونوا bien. قبل ما نبدا حبيباتي la vidéo، حبيت نقول لكم بمناسبة 8 مارس عيد سعيد، وان شاء الله كل عام وانتم بالف الف خير ان شاء الله يا ربي. على بالي راهي retard شوية mais bon. La vidéo نتاع اليوم حبيباتي حبيت نشارك معكم عادات وتقاليد لولاية الشرق. حبيت اليوم نشارك معكم كل حاجة. احنا عندنا البنات عندنا عادة باللي في شهر مارس، يعني الشهر الاول تاع الربيع، سواء الجمعة الاولى ولا الجمعة ال deuxième، نديرو الربيع، نديرو فيه المبرجه، نديرو فيه ال قرص يعني خبز الدار، نشريو طلالع الولاد الصغار، نشريو لهم الحلوى والشوكولا، دوك الصوالح. يخرجوا العائلات البلايص ريفيه، بلايص يعني calme، بلايص فيهم الحشيش، بلايص فيهم الورد، ويروحوا يربعوا ينحيوا على بالهم وعلى خاطرهم. كاين حتى اللي يخرجوا يديروا الشوا، يخرجوا par exemple يتغداو برا، يديو معاهم الدجاج، يديروا الحميس برا ويفوتوا النهار باهي. انا لهنا البنات درنا الخميس اللي فات، يعني لهنا رانا نوجدوا بالخميس اللي فات، ماشي هذه المرة، parce que la vidéo برك جات شوية retard، لانه كنت يعني ما مونطيتهاش بكري، ما درتلهاش الصوت، c'est pour ça طولت باه نحطها لكم. لهنا بالخميس العشية تاع السمانه اللي فاتت كان البرد بزاف بزاف، même صب شوية ثلج، كان الجو مغيم، même الجمعة غدوه صبت شوية مطر، كان الجو يعني بزاف عيان، c'est pour ça ما خرجناش، درنا في الدار. لهنا ماما دارت ليا المبرجه، كنت déjà شاركتكم في فيديو من قبل الطريقة تاع ماما كيفاش ديرها. اذا حبيتوا البنات وحضر بوطلع عليها، دوكا ثاني نخلي لكم la vidéo في صندوق الوصف، الطريقة يعني المعتمدة عند ماما، درتها لكم يعني بال détail، وتجي بزاف بنينه وحاجه تحمر الوجه. وبالنسبة للقرص تاع خبز الدار انا اللي درتهم، من عاداتنا في الربيع نديرو هكا قرص صغار تاع خبز الدار ونديرو وحده كبيرة، parce que صغار الولاد صغار، ولهنا درت انا وحده كبيرة لينا. لهنا نجي نوريكم حبيباتي المشتريات تاع بابا الخويا صغير، يعني ماشي هادو كامل حوايج راح ياكلهم غير هو، يعني هو ولينا، وثاني كعود مزيود جديد وهذا اول ربيع ليه نبعثوا له حقه. المهم البنات لنا جاب له ال gâteau، ال madeleine، chocolat، gaufrette وهذوك الصوالح كامل. لبالكم بلي الولاد صغار هما اللي يفرحوا بهذو العادات بزاف بزاف، وهما اللي يعني يخليوك ما تنحيش هذو العادات. par exemple تلقاي دار ما فيهاش الولاد صغار كامل كبار، تلقاي يديروا غير المبرجه، بصح كي يعود بيناتهم واحد صغير لازم ديروا له حقه، لازم ديري له طلاعه، ديروا له هكا حوايج، parce que هما اللي يفرحوا بهذو الحوايج، وهما اللي يخليوك يعني toujours ديري المولد، ديري الربيع، ديري المناسبات هذو لا بغا غير على جالهم. المهم البنات اللي هنا المشتريات هذو حبيت نشاركها معكم. وقت فات كانوا يقولوا مثلا، يقولوا هذو العادات يديروهم غير ولاية الشرق، هذو العادات يديروهم ولاية الغرب، بصح دوكا نظن حتى في الغرب تلقاي بالك اخرين يديروا هذه العادة، بالك في الجنوب تلقاي يدير عادات تاع الغرب وهكذا ورايحه. parce que انا نظن يعني برايي نظن باللي بنات الشرق زوجوا في الغرب، سما راح يديو عاداتهم وتقاليدهم، بنات الغرب زوجوا عندنا في الشرق يجيبوا لنا عاداتهم. وثاني تلقاي في الجنوب يديروا حوايج هكا تاع الغرب، parce que تلقاي وحده من الغرب تزوجت في الجنوب ولات كل مرة دير العادات وجابت ولاد، تولي تلقاي العادات تاع الغرب راهم في الجنوب، وهذه حاجة مليحة يعني بالنسبة لينا. المهم البنات اللي انا حبيت نشارك معكم يعني المشتريات البسيطة اللي جابهم لهم. بالنسبة للطلاعه ما شرينالوش طلاعه، parce que هو اللي ما حبش، قال لك ça y est كبرت على هذا الشيء، c'est pour ça بابا ما جابلوش، جاب له غير هكا حوايج تاع الربيع. هو الوحيد اللي خرج ربع، يعني في الجمعة تاع السمانه اللي فاتت، ما احنا ما خرجناش يعني درنا غير في الدار. ولا هنا حبيباتي بالحد شفت الجو بزاف باهي، يعني جو تاع الربيع واش نقول لكم، طلت الشمس، شوفوا السما كيفاش راهي صافية، même الجو كان دافي سبحان الله، يعني بين ليلة ونهار تبدل الجو نهائيا. كي شفت الجو هكاك باهي قلت ندير قاعدة مع ماما في المراح، خرجت الطابله حطيتها، خرجت الحوايج اللي كاين، خرجت كمبرجه، طيبت tisane، ودرنا قاعدة تهبل يا البنات، كان الجو يهبل، حبيت نغتنم الفرصة. ودوكا حبيباتي نجيو نديرو العشاء كيف كيف. لهنا رايحة ندير الكيش. حطيت لهنا واش نحتاج في الوصفة. بالنسبة لهذا البلاطو البنات شريته ب75,000. تحتاجوا ثاني المارغرين وين تكون درجه حرارة الغرفة، الماء وين يكون بارد، والفارينه. وبالنسبة للوصفه هاي اللي راح ندير هذه اللي كتبتها، فيها كاس ونص تاع فرينه، 125 غرام زبدة، الملح وما بارد، ماشي زوج مغارف البنات، لميتها عادي بالماء بارد. ومن بعد نوجدوا العجينة ونخليوها ترتاح في الثلاجة، و la farce كل واحد واش يحب يدير. لهنا حطيت الكاس ونص تاع الفرينة، ومن بعد نزيدوها هذيك المارغرين. لازم تكون بدرجة حرارة الغرفة باه تجيكم يعني الخدمة سهلة. Après نبسو هذيك الفارينه يعني بالمارغرين. هاي ليك لهنا بعد ما بسستها bien، ومن بعد نلمو العجينة بالماء وين يكون بارد. بعد ما لميت عفوا البنات العجينة درتها هكا في papier film وخليتها في الثلاجة وين حتى نوجد la farce. Après جبتها حللتها، درت لنا في البلاطو هذاك تاع الكيش، ودرت لنا في هذو الصغار هكا، ووجدت la farce. بالنسبة la farce حاجة اختيارية، انا درت صدر تاع دجاج، درتو في ال robot رحيتو، درت له حبه مع حبه صغيرة تاع بصله و les épices وطيبتو. ومن بعد لهنا لازم تثقبوا البنات العجينة هكا، تثقبوها malgré ما فيهاش الخميره بصح ثقبوها. وزيدوا ثاني نثقبوا هذوك الصغار الكيسات الصغار. ومن بعد لهنا بعد ما دخلتهم في ال four وطيبتهم غير من التحت، وجدت راح ندير فيهم la farce. ولا انا درت البيض وفيه الفرماج. نديرو على الاول la farce هذا، نديرو على حساب يعني كل واحد وكيفاش. انا لهنا درت كما قلت لكم زرت تاع دجاج وطيبته. ونزيد نعمر هذوك les كيسات هذوك الصغار بالدجاج. بالنسبة لهذه الوصفة البنات ناجحة وجا بزاف بنين، جا هايل البنات. اذا حبيتوا يعني ديروه للعشاء ولا الغدا ولا غير سيوه يجي ما شاء الله، يعني ناجح 100%. C'est pour ça حبيت انا نشاركه معكم. ومن بعد هذاك البيض اللي زدت له الفرماج نديروه هكا من الفوق، ومن بعد نزيدو نلوحوه في ال four يطيبوا هذه المرة غير من الفوق، يعني وين ينشف لنا هذاك البيض برك، يعني ماهوش راح يطول واحد ربع ساعة ولا وتنحيوه. لهنا زدت الفرماج، ويعني غير ما كان هذه الطريقة تزيدوا الفرماج من الفوق parce que من بعد راح يتحرق لكم كي تلوحوه في ال four. هاي ليك لهنا بعد ما طيبته، شوفوا لهنا حمرته bien، يعني ما تقولوش نساتو حرقاتو والله، لا لا طيبته هكاك مليح يعني من الفوق، parce que تاع دارنا شغل الحوايج هكا تاع البيتزا ولا الكيش يحبوهم هكا حمر هكا بزاف، يعني طايبين bien باه ياكلوهم. C'est pour ça يوليو ينقيو هذاك الحواشي كامل ما ياكلوهمش. C'est pour ça حبيت نحمرو هكا مليح، وهذاك الفرماج غير ما كان لاه تزيدوا له parce que راح من بعد كي طيبوه من الفوق يولي يتحرق لكم كيما راكم تشوفوا. بصح في البنه يجي بزاف بزاف بنين، جا هايل، يعني وصفه ناجحة 100%. Déjà شوفوا كيفاه راهو يشهي، يعني يجي هايل. كانت هذه هي la vidéo نتاع اليوم حبيباتي، ما عليا نقول لكم تبقاو على خير، نتمنى لكم ان شاء الله كل التوفيق. سلام.